مرحبا عمو. هلا عيني، أهلا وسهلا. تفضل. شكرا. هاي 1000 وهاي 500. مرحبا. يا هلا ومرحبا، هاي خلصت وحسابك 23500. تفضل. تسلم ايدك. هاي 1000. وهاي قطعة قماش مرتبة بدال 500. قماش؟ شو اسوي بالقماش؟ عيني، هاي القماش تفيدك تمسحين بيه مناظر مثلا. بدلنا لكم الخردة وسوينا الباقي كارتات تعبئة، 12 دقيقة بكارت 750 دينار و8 دقائق بكارت 500 دينار. تسوق من كل الأسواق واخذ الباقي دقائق اتصال. وهاي الباقي 500 رصيد من آسيا سل. اي هسه تمام. آسيا سيل تجمعنا سوا.